السلام عليكم. Lion FR 2018، moteur 04 L. moteur هدايا اللي فيه رادياتور تجي هنا القدام، هاي ليك. هذا الرادياتور تتعمر ب les gaz، ولا كي تكون كاينه consommation d'huile تتعمر ب les gaz لهنا وتولي كاينه calamine بزاف. وال colmatage كي يتبوشا ال catalyseur، يولوا les gaz يخرجوا، يتبوسا ال catalyseur. حنا واش نديرو دوكا؟ حنا راح نديرو له nettoyage لل système antipollution، نديرو له nettoyage، نقيو كاع les circuits باش نيفيتيو ال colmatage لل moteur، باش الموتور دوك راهو ماشي 175 هكذا، باش الموتور يقدر يعيش، يقدر يجيب 250، 260 مع عباك مع المازوت اللي عندنا وكاع. حنا هذه هي، نبداو بال nettoyage، نيفيتيو la suppression، ومن بعد الا تلزم الامر نديرو la suppression، mais pour l'instant دوكا نبداو بال nettoyage. السلام عليكم équipe. Lion FR رانا مع ال démontage، بدينا نيليمينيو في التيوات. دوك نحيوهم هادو complètement، نحي كاع، تخليها وحدها ما فيها بولونات، تسيريهم كاع، ترفدها. نحيو la directe اللي رايحة للتربو، رانا معاها équipe. خاوتي العزاز، بعد ما نحينا لها radiateur ال RR، voilà، ماشي حاجة كبيره، بصح عنده consommation d'huile هذا، enfin هاي مبوشيه كاع. ماشي هذوك les calamines اللي يخلعوك مع مراحة الفوق، non. l'EGR voilà مبوشي، ضوي ضوي هنا ضوي، واش يبان مليح مبوشي. كريغري مليح. catalyseur هذاك هو هذاك المرض، عطيني شوف catalyseur. هذا هو ال catastrophe. هاوليك هنا شوف ما يبانش مليح بالك، voilà دخلت شو lampe تما، voilà صبرت شوف كيفاش نحكموه، والله ما تلقالوش كيفاش ديرها. voilà voilà شوف bouché bouché. voilà رانا بدينا ال nettoyage، produit spécial، toujours un produit préparé هايل. شوف شوف يبدا تبيض الداخل، شوف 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 البلاصة اللي نضرب فيها، شوف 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 يطير، شوف شوية يطير. شوف دوك نقيوه كاع على الله. النقطة اللي ما حكيتش عليها، شوف لداخل، تشوف فامي بياض لداخل وحدة الشهادة تبيض. النقطة اللي ما هضرتش عليها انه انا نقولها لكم، هذه الحرفية اللي تخدم ممنوع تضربهم بال Karcher هادو، كي ال catalyseur ممنوع منعا باتا Karcher. هاك تشوف ال Karcher بوكش يدير ال Karcher، هاك تشوف الحدايد هادو تاع الرادياتور كاع يغلقهم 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 كاع، يعوجهم ويغلقهم، ممنوع بال Karcher، ممنوع منعا باتا. voilà انا مع ال montage d'après nettoyage اللي درناه له، même ال catalyseur خرج ما شاء الله. voilà dommage ما عنديش لا شنو الداخل بلي راه نظيف. voilà هادي récemment دار لها vidange، يا ربي وماشي بيه بطلة زيت ما تسعر كاش ما كاش. الزيت قريب ما فيهاش، شوف شو الزيت، شوف كارثة الزيت. شوف تقول دايرها la 10 ولا la 15، يا سبحان الله. ديك الزيت شوف شوف. بابا تليفوني سامحوا لي ال qualité d'image. L'équipe vidange دوكا، voilà هاي ليك الزيت اللي نخدم بها ادينول، هاي la référence تاعها، هاي ليك 505 505 01، هاي ليك في الطوموبيل، هاي la 50. Voilà هكذا الموتور قول لي ومن بعد ينقص كاش تنقص. نوض نوض. ما شاء الله. عليكم. باش ما ننساش الليون هذه la finition تاعها نوضوها كيف كيف ما شاء الله، حاجة ما شاء الله في الطابلو ما شاء الله يا ربي. voilà هاي les طافينات تاعها. ما شاء الله.